إلهي وقف السائلون ببابه ولا ذا الفقراء ووقف سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك يرجون الجواز إلى رحمتك ونعمة إلهي إلهي إن كنت لا ترحم في غاد الشهر الشرير إلا من أخلص لك في صيامه وقيامه للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبه وآثامه إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين فما للعاصين وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين فما للمقصرين إلهي ربح الصائم وفاز القائم ونجى المخلص ونحن عبيدك المذنب فارحمنا برحمتك واعتقنا من النار بعفوك اغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين.